دليلك الصحي الواعي لصحتك. يا أهلا بيكم. النهاردة هناخدكم في رحلة، بس مش أي رحلة. دي رحلة استكشافية جوه جسمنا عشان نكشف سر عالم خفي وقوي جدا، وهو العلاقة المدهشة اللي بين أمعائنا ومخنا. خلينا نبدأ بسؤال. مين فينا ما حصلوش الإحساس ده؟ إحساس الفراشات اللي في البطن ده قبل مقابلة مهمة، أو المغص اللي بيمسك الواحد لما يكون متوتر. الشعور ده مش مجرد خيال على فكرة، دي لغة جسمنا بيكلمنا بيها، وهي دي بالظبط بوابة الدخول لموضوعنا النهاردة. والموضوع ده مش مجرد إحساس وخلاص، ده العلم كمان بيأكد عليه. شوفوا الكلام ده من نشرة هارفارد الصحية، بيقولوا إن العلاقة دي مش هزار خالص، يعني الموضوع بجد. المخ والأمعاء دول على خط ساخن مع بعض طول الوقت، زي ما هنشوف كمان شوية. طيب، إيه حكاية المخ التاني ده؟ تعالوا بقى نتعرف على الكيان العظيم اللي عايش جوانا ده. جيش كامل ومتكامل، جيش من تريليونات الكائنات اللي بتأثر على كل حاجة في حياتنا حرفياً. الجيش ده اسمه العلمي هو ميكروبيوم الأمعاء. متخيلين؟ مش مجرد كام بكتيريا كده وخلاص، لأ، ده احنا بنتكلم على مجتمع كامل، تريليونات. الموضوع كبير لدرجة إن المعهد الوطني الأمريكي للصحة بيتعامل معاه على إنه عضو كامل في الجسم، زيه زي القلب والمخ بالظبط. واللي يخلي الواحد يقف ويفكر بجد هو الرقم ده: 70%. 70% من خلايا جهاز المناعة بتاعنا كلها قاعدة هناك في الأمعاء. يعني الأمعاء دي هي خط الدفاع الأول بتاعنا، هي الحارس الشخصي للجسم كله ضد أي مرض. وهنا بقى بتيجي المفاجأة الكبيرة. الأمعاء دي مش مجرد جهاز هضمي، لأ، دي شغالة مصنع كيماويات للمخ. أغلب السيروتونين، هرمون السعادة اللي بيخلي الواحد مبسوط ورايق، بيطلع من الأمعاء. عشان كده لما بنقول بطني مقلوبة، غالبا مزاجنا كمان بيكون مقلوب. الاتنين مرتبطين ببعض بشكل مباشر جدا. طيب، مادام الكيان ده بالحيوية والأهمية دي كلها، إيه بقى اللي ممكن يضره ويبوظه؟ تعالوا بينا نلبس قبعة المحققين ونشوف مين هم الجناه، المخربين الصامتين اللي بيأذوا مخنا التاني من غير ما نحس. ودي قائمة المشتبه فيهم، حاجات بنعملها كل يوم، ممكن تكون جزء من روتيننا، بس للأسف ليها تأثير مدمر. يلا نمسكهم واحد واحد ونشوف بيعملوا إيه بالظبط. نبدأ بالمتهم الأول، الأكل بتاعنا. الأكل الحديث المليان سكر وحاجات مصنعة. مجلة نيتشر العلمية المرموقة بتقول إن النوع ده من الأكل بيعمل كارثة، بيقضي على التنوع في الأمعاء، والتنوع ده هو سر القوة. تخيلوا الأمعاء دي جنينة، كل ما كان فيها أنواع ورد وزرع مختلفة كل ما كانت صحية أكتر. المتهم التاني بقى مش موجود في طبق الأكل، ده عايش جوه دماغنا، الستريس أو التوتر المزمن. أبحاث هارفارد بتشرح القصة بالظبط. أول ما الواحد بيتوتر، الجسم بيغرق نفسه بهرمون الكورتيزول. الهرمون ده بيروح على الأمعاء يغير كيمياء المكان كله، بيحول الجنينة الحلوة بتاعتنا لبيئة عدائية، فالبكتيريا الكويسة بتموت أو بتهرب. ونيجي للمتهم التالت، وده سلاح ذو حدين ولازم نتعامل معاه بحذر شديد: المضادات الحيوية. هي طبعا مهمة وممكن تنقذ حياة ناس، بس استخدامها عمال على بطال من غير داعي بيحولها لقنبلة نووية بتنزل على الأمعاء، بتقتل الوحش والحلو، البكتيريا الضارة والنافعة، وبتسيب واقع خراب وفوضى. طيب، بعد كل الأخبار اللي مش لطيفة دي، في خبر حلو. والخبر الحلو إن الموضوع في إيدينا، نقدر نصلحه. في خطة واضحة والعلم هو اللي بيقول لنا عليها، عشان نرجع نبني جيشنا ده من أول وجديد. الخطة دي واقفة على 4 أعمدان أساسية، كل واحد فيهم بيلعب دور مهم جدا. بنتكلم عن الألياف اللي هي أكل البكتيريا كويسة، والأكل المخمر زي الزبادي والمخللات اللي بيضيف جنود جداد للجيش بتاعنا، وطبعا التحكم في التوتر والنوم الكويس. وهنا في رقم سحري ونصيحة عملية جدا: 30. الخبراء بينصحوا إننا نحاول ناكل 30 نوع مختلف من النباتات كل أسبوع. الموضوع مش صعب زي ما يبان، يعني مش بس خضار وفاكهة، لأ، عد معاهم البقوليات، المكسرات، البذور، حتى التوابل والأعشاب. كل نوع جديد بيدخل الجسم كأنه بيضيف فصيلة جديدة وقوية للجيش اللي جوه الأمعاء. والخلاصة هنا إننا لازم نغير نظرتنا للموضوع. الاهتمام بصحة الأمعاء ده مش دايت بنعمله أسبوعين ونبطله، لأ، ده استثمار. استثمار طويل الأجل في صحتنا كلها، الجسمانية والنفسية. في الآخر، الرسالة اللي عايزين نوصلها بسيطة وواضحة. الاهتمام بالأمعاء هو في الحقيقة اهتمام مباشر بالمخ. الاتنين وجهين لعملة واحدة. فالسؤال اللي ممكن كل واحد فينا يسأله لنفسه: ايه هي أول خطوة صغيرة ممكن أعملها النهاردة عشان أدعم المخ التاني بتاعي؟ لأننا نؤمن بالوعي الصحي المبني على الدليل،
تجدون كل المصادر في الوصف. تابعونا لكل جديد، ولا تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك.